ازيكم عاملين ايه؟ يا مساء الفل عليكم، يا مساء الورد، يا مساء الياسمين، يا مساء الجمال، يا مساء المودة والرحمة والحب بينكم يا رب، يا مساء كل حاجة حلوة عليكم. النهاردة فيديو جديد وروتين جديد. حطوا اللايك يا جماعة، اللي بينسى يحط اللايك وحطوا اللايك واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس واختاروا كلمة الكل عشان كل ما انزل فيديو يوصل لكم. شايفين ده بقى المكان ده فاضي، انا هنا الأوضة ما فيهاش غير سرير واحد ودولاب. فالنهاردة بقى جايلي السرير الجديد التاني. فزي ما انتوا شايفين كده هو السرير جه وصل ونور مكانه والراجل جه وركبه ومشي طبعا. فانا بقى كده نظفت مكانه زي ما انتوا شفتوا، وهو ببتدي ان انا اركب فيه. يعني هي الاوضه كانت سرير واحد، اللي متابعني من الاول خالص هي الاوضه كانت سرير واحد ودولاب، وكمان انا عملت اول حاجه عملتها هي سرير، وبعد السرير عملته الدولاب، وبعد الدولاب ربنا كرمني وهو عملت السرير التاني. فمش تحت شرط ان انت تعملي الحاجه كلها مره واحده، لا اعملي واحده واحده وعلى قد ما تقدري وعلى قد امكانياتك، والله بيبقى لها فرحه حلوه جدا. هنا شايفين ادي المرتبه هيتي لسه جايباها بالاكياس بتاعتها بالمخدات، فهفك ده كله معاكم وهنركبه بقى على السرير الجديد. وهنا زي ما انتوا شايفين جبت المقص كده وهفك بقى المرتبة والمخدات، هفك منهم الاكياس كده واحطهم بقى على السرير الجديد. وحطيت طبعا المرتبة وكل حاجة حطيتها مكانها، ورحت داخلة بقى على السرير التاني. قلت بما ان السرير اللي جه جديد نضفت تحتيه فهعمل تحت السرير الاولاني. انا كنت لسه عاملاه من فترة قريبة، فما كانش يعني فيه ما كانش فيه حاجات كتير، بس شايفين حاجات خفيفة جدا بس اللي انا طلعتها. بس قلت عشان خاطر الاتنين يبقوا نضاف مع بعض، يعني يبقوا ايه تحتهم نضيف. شايفين طلعت حبة الترابة دولت الصغيرين، لان انا كنت لسه عاملاه يعني من فترة صغيرة، ما كنتش طولت عليه، بس انا قلت بقى انضفه بالمرة مع السرير الجديد. هنا بقى كده هاخدكم معايا، شايفين خدكم معايا وانا بقى بنقي السجاد بتاع اوضة الاطفال. فانتوا بقى اختاروا كده وقولوا ايه رايكم. انا خدت لكم جولة في المحل كله، هو معرض يعتبر كبير، خدت لكم جولة فيه كله كده، يعني جبت كل اللي موجود هناك. من دي نظام اللي هي مقاسات صغيرة اطوال وكده، لو اللي هي عندك المساحة بين السريرين صغيرة كده، دي اللي هي المقاسات الصغيرة. نخلصها واخش معاكم بقى على المقاسات الكبيرة اللي هو السجاد الكبير. فهنا بصراحة انا كنت رحت محل قبل ده، يعني كنت مترددة او معجبنيش فيه حاجات قوي، وحمدت ربنا ان انا سبته وطلعت ما جبتش منه، وبعد كده رحت المحل ده. فبصراحة لا، الشغل اللي فيه عجبني جدا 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 بصراحة. عنده شغل وعنده حاجات بصراحة تحفة تحفة تحفة. يعني اللي جنبي او اللي عارفني او من نفس المكان اللي انا منه، اللي حابب يعرف المكان ده او العنوان ده يقول لي وانا اكتبه له في الكومنتات. يعني الناس اللي هي القريبة مني اللي حابة ان هي تعرف المكان تقول لي في الكومنتات وانا اقول لها على مكان المعرض ده. بصراحة عنده حاجات حلوة جدا جدا جدا. دي كلها سجاد، شايفين دي حافظات دي اللي في الارض، ودي بقى ده السجاد اللي هي المقاسات الكبيرة. هنا انا اخترت اللون ده، فعايزه بقى رايكم في اللون اللي انا اخترته ده، يعني عايزه رايكم فيه. هنا بقى كده خلصتها وفرشتها، مرضيش اجيبها معاكم بقى وانا لسه بفرش، لا جبت بعد ما خلصت. فانا اخترت اللون ده من السجاد بصراحه. فانا عايزه بقى رايكم في النوع اللي انا اخترته، قولوا لي بقى شكله حلو ولا لا، وماشي مع الاوضه ولا لا. وادعوا لي بقى كده. خلاص كده ما فاضلش في الاوضه ان هي تكمل غير الستاره، فان شاء الله مره كده اعمل الستاره ويبقى كده خلاص انا مش محتاجة اي حاجة تاني، فاضل بس الستارة فقط لا غير. يلا بقى سلام.